السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ اتمنى تكونوا على خير وبخير، اموركم على ما يرام. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد في نهار جديد، كيف العاده produit جديد اللي غنهضر لكم عليه. ça fait longtemps البنات ما هضرتش معاكم، ça fait longtemps ما سجلت، ça fait longtemps ما درتش des vidéos. Du coup البنات غادي نهضر لكم اليوم على هذا ال produit هذا، يلاه كتاب لظروف شخصيه. Alors البنات، هذا هو ال produit اللي نهضر لكم عليه، هذا le shampoing ديال Le Petit Marseillais. انا شربته البنات، كيف ما كتشوفوا تسالى. كنت كنقول فين نستعملو غادي نهضر عليه اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. Du coup قلت صبرت تنساليه ولا نهضر عليه اجمالا باش نعطي رايي. زعما de toute façon ال shampoing كيبان لك من اول استعمال حتى ثلاثة الاستعمالات، فهمتوا واش مزيان الشعر ولا لا. ماشي بالضرورة تسالي العلبة ولا la boîte ولا القرعة ديال ال shampoing. Du coup البنات هذا هو، حيت هما كاينين plusieurs catégories، بزاف ديال الانواع. البنات انا نهضر لكم، نشوف لكم على داكشي اللي مكتوب هنا ديال هاد الشكل هذا اللي استعملت انا، حيت باش ما تاخذوش واحد اخر باقا ما استعملتوش. يعني Le Petit Marseillais كاين بزاف ديال les genres وبزاف ديال les types على حساب نوع الشعر. Du coup نهضر لكم على ال type ديال الشعر هذا. Donc هذا البنات c'est un shampoing nutrition intense، يعني كيغديك كيفاش نقول intense، يعني كيغديك بحال تقولي انت كيغديك فائق التغذيه، فهمتوا؟ Sans silicone، ما فيش سيليكون البنات. Pour les cheveux secs، انا كناخذ ديما pour les cheveux secs حيت شعري كيكون ناشف. انا ماشي الشعر مزيت، انا الشعر ناشف. Donc البنات كيعطيك واحد ال brillance optimale وكيقول بانه origine naturelle 97% وفيه huile d'argan bio. Du coup هادشي les informations اللي فيه. شنو غادي نقول لكم انا؟ واش shampoing nutrition intense، واش بصح انه مغذي؟ والبنات على حسب تجربتي الشخصيه، oui، انا في الحقيقة من بين احسن الشامبوانات، باش ما نطولش عليكم بزاف، من بين احسن الشامبوانات اللي استعملت. راه شفتوا في القناة ديالي y a plusieurs shampoings اللي كنت استعملت، كاين اللي شكرتهم، كاين اللي قلت لكم بعدوا منهم، كاين اللي قلت لكم اخيب شامبوان دوزت في حياتي، وكاين اللي قلت لكم زوينين. وهذا من بين الشامبوانات الزوينين. هانتوما la boîte. De toute façon نخليكم التصويره ديالو في la vidéo، في الاول ديال la vidéo. Donc انه مغذي فائق التغذيه، c'est vrai. ملي كتصاوبي في شعرك ما كينشف لك الشعر البنات، كتحسي بحال كيرطب لك الشعر الزغبه كتكوني كدوشي. من هاد الناحية OK. Sans silicone، ما كنعرف داكشي كيكون في les ingrédients sans silicone مزيان، حيت السيليكون مزيان في الشعر. Pour les cheveux secs، انا vraiment très secs، ماشي حتى sec، très secs vraiment. داكشي اللي قلت لكم، ما كينشف لكم الشعر، بلا تحسب شعرك كيرطبولك، ماشي كيرطب لك شعرك كيرجع لك رطب ملي كدوشي، كيرطب لك ملي كتكوني كدوشي. يعني ما كاينش داك جر نجر جر فيا نجر فيك ولا، يعني الشعر كيكون زوين، يعني كيرطب لك وانت كدوشي، فهمتوا؟ المشطه كتهبط وكل ما كتقص شعرك كتحس بشعرك رطاب. De toute façon الناس كل وحده وشعرها، انا شعري ماشي شعري حرش، انا شعري رطاب de base، غير هو شعري ناشف، فهمتوا؟ يعني حيت شعري ما شاء الله طويل وداكشي ومع كنستعمل les plaques وداكشي، donc الشعر عندي كينشف. ما عنديش شعري، انا ما مزيتش، انا شعري ناشف. ولا كان شعرك حرش وداي عليا اختي، ما نعرف، انا هضرت لك على نوع شعري. لا شعرك ناشف oui، ماشي شعر حرش، هذيك حاجة اخرى. Quoi d'autre؟ Brillance optimale. كاين واحد اش كيقولوا لها brillance optimale، يعني كيعطيك واحد اللمعة زوينة في الشعر ديالك. Vraiment انا شعري فيه اللمعه، هانتوما كتشوفوا. ودابا راه الليل وشعل الضو، والضو ماشي في قراصه، راه غير حدايا. Du coup شنو اخر كاين؟ Huile d'argan bio، قال لك فيه زيت ارغان طبيعي. هو vraiment ال qualité ديالو زوينه. هاد الشامبوان باينة فيه زيت ارغان زوين، حيت زيت ارغان معروف كيرطب الشعر وكيغديه. Donc هادشي اللي قالوا، وقالوا انه origine naturelle، يعني naturel، ماشي ما فيش des produits chimiques. 97%، واحد 3% اللي ماشي زعما اللي ماشي naturel. وشنو اخر؟ بشحال شريتو البنات؟ خديتو انا من خديتو déjà. supermarché، يمكن من Auchan. نتوما في المغرب تقدروا تاخذوهم les grandes surfaces، مرجان، كارفور، داكشي. ولا مول الماكياج كيجيب les marques، كنسطر عليه اللي كيجيب les marques البنات. يقدر ما يجيب لكش، يكون كيجيب غير contrefaçon les marques، اللي كيبيع les marques vraies، les maquillages، les shampoings، داكشي. بشحال خديتو؟ نقول لكم خديتو ب5، نقول لكم خديتو ب4 اورو الصرف. واش 50 درهم ولا 900 ولا 800 مغربيه، والله ما عرفت. المهم في هاد النواحي، ما بقيتش عاقلة البنات، ça fait longtemps واش هو واخد هنا. voilà، دوزي ما عادش دوزي شهر je pense، غير شهر، دوزي شهر، حيت هو فيه 250 millilitres. donc الراي ديال البنات، n'hésitez pas، خذوه يعجبكم. بالنسبة للبنات اللي شعرهم ناشف، بالنسبة للبنات اللي شعرهم ما فيش الحيويه، بالنسبة للناس اللي شعرهم طافي، بالنسبة للناس ولا البنات اللي شعرها ما فيش ال brillance، خذي بعينك مغمضين هيعجبك. بالنسبة للبنت اللي كدوش شعرها ناشف، المشطه ما كدوش، خذي شعرك وعينك مغمضين، وكيخلي واحد الريحة زوينة في الشعر. du coup واش غناخدو نفسو ولا؟ حيت هو de toute façon كنبدلو حنا ال shampoing chaque 3 mois، ياك؟ chaque 3 mois خصنا نبدلو الشامبوان الشعر باش الجلدة ما كتضرناش من الشامبوان. انا يلا استعملتو شهر، donc واش نعاود نستعملو؟ هو من بين les shampoings نقدر نعاود نستعملهم حيت واعر، عجبني. نقدر ناخذو، نقدر ناخذ حاجة واحدة اخرى باش نزيد نفيدكم ب produit واحد اخر، لان لو بقيت كناخذ نفس les produits القناة غير نسدها. Mais كاين كما قلت لكم، كاين بزاف les produits اللي كنستعملهم، بقيت انني fidèle ليهم حيت عجبوني وما لقيتش ما احسن منهم. donc هادشي اللي كاين البنات، انتظروا فيديو جديد ان شاء الله، نهضر لكم على واحد الماسك ديال الشعر واعر، واخا راني حرقت المراحل، قلت لكم واعر، donc عند الفيديو تعرفوا انه زوين، c'est pas grave. donc لقاو قيته ان شاء الله ونعطيكم سميت الماسك وشنو شكون هو هذا الماسك وبشحال وداكشي، وان شاء الله ما يكون غير الخير. donc البنات، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى ما نكونش طولت بزاف la vidéo. de toute façon ما كنبانش بزاف، قليل، de toute façon مرة مرة فين كنحط فيديو. donc البنات هذا ما كان، خذوا البنات يعجبكم، وما عادش تكونوا، ما عادش تخسروا فلوسكم. هادشي اللي كاين. يلا البنات، خليكم الهنا وراحة البال، بسلامه عليكم، bye bye.